كنت شايف نفسك طبيب ولا راجل رياضي؟ كان حلمي طول عمري ان انا ابقى بروفيشنال اثليت. انا ما جيتش ابو ظبي عشان اخسر. فعلا هو مش بيلعب عشان هوايه. هتجيب اخرك النهارده، طب بكره هتعمل ايه؟ انا جاي لك من المستقبل بقول لك هيبقى في صراع داخلي جامد. هنا بقى ابتديت اتعلم وبطلت كل الرياضات القتاليه، ان هو كمان دكتور طبيب بشري. بس الباشن اللي عندي قل. انا زمان ما كانتش الاصابات بتفرق معايا خالص. النهارده حلقه كلها انرجي وكلها طاقه وكلها قتال. معانا حد من ابطال مصر في الالعاب القتاليه. هنخش جوه دماغه ونعرف بقى المنتال تافنس والصلابه الذهنيه بتاعته دي فيها ايه. وكمان انا شخصيا يا قاضي يعني هتعلم مع اللي بيسمعنا عن اللعبه القتاليه اللي هي MMA. ومين معانا يا قاضي النهارده؟ معانا النهارده واحد من ابطال مصر في MMA، مشرفنا ومنورنا، ولكن هو كمان دكتور طبيب بشري. فمعانا النهارده دكتور محمد الديب. منورنا يا دكتور. شكرا يا قاضي، شكرا يا شريف. مبسوط جدا ان انا معاكم النهارده. الله يخليك. شرف لينا. شرف لينا. ربنا يخليك. طيب انا هقول بسرعه كده انا مين وبعمل ايه، يعني عشان ممكن ناس كتير ما تبقاش عارفاني. انا محمد الديب، انا خريج طب بشري قصر العيني. مع ذلك انا ما اشتغلتش خالص في الطب، انا اشتغلت من ساعه ما اتخرجت في المجال الرياضه. تمام، انا مدرب احمال او سترينث اند كونديشننج. تمام، واخصائي تغذيه او نيوتريشنست. تمام، دول الحاجتين اللي انا بشتغلهم. انما بالنسبه للالعاب القتاليه اللي هي الMMA او الالعاب التانية، لان برضو دي حاجه ولا متهيألي شريف وانت ما تعرفهاش. هنروح لها. انا مش بلعب MMA بس. اوكي. انا في منتخب مصر الكيك بوكسنج، مواي تاي، بلعب جوجيتسو. فدول الاربع رياضات القتاليه دول انا بنافس فيهم. خلي يعني بالك انا بقى عشان بدخل كده بقى ايه كده اقعد عدل بيورينا العين الحمراء. اقعد عدل كده عشان ايه انت داخل MMA قال لك لا انا كيك بوكسنج ومنتخب مصر. فدول الاربع رياضات اللي انا بنافس فيهم. انا حالياً يعني. بهزر دي يا شريف الفيلا اكبر من كده. ربنا يبارك فيك. بس ده اللي انا بعمله. بس الرياضات دي كلها بالنسبه لي هي مش شغلي. مش دي الحاجه اللي انا بعمل منها فلوس. يعني انا هم بالنسبه لي هوايات، حاجات انا بستمتع وانا بعملهم. طبعا بديلهم وقت كتير ومجهود كتير، بس انا شغلي هو مدرب مدرب احمال ونيوتريشنست او اخصائي تغذيه. ما شاء الله. بس انت وصلت يا ديب ما شاء الله. انت كنت لسه في بطوله في بره مصر من اسبوع. يعني انت بتلعب على مستوى ميدل ايست، شرق اوسط دلوقتي. انا الحمد لله بلعب زي ما انت قلت. انا بلعب يعني الماتش اللي انا العبه ده بره مصر. انا وبرضو زي ما انا قلت انا في الكيك بوكسنج انا بطل العرب. تمام، في المواي تاي انا واخد 3 افريقيا. وحتى كان في بطوله جوجيتسو كان اسمها ADC في مصر، كان فيها ناس من بره مصر. مش هقدر اقول ان هي بطوله بره مصر، بس كان فيها ناس من بره مصر والحمد لله برضو خدت فيها ذهب. فانا الحمد لله اعتبر يعني على مستوى نوعا ما عالي في الرياضات دي. ومع ذلك برضو هم مش شغلتي. يعني انت حابب توصف ان ده باشن او دي حاجه انت بتحب تعملها بالظبط، انما مش حاجه مصدر دخل، مش بشكل مصدر مباشر دخل يعني. خالص. لا هايل. شكرا يا ديب على الصراحه والاريحيه في الكلام ده. اكيد. وده ان دل على شيء يعني او يدينا كده دافع ان احنا نتكلم معاك باريحيه برضه. طيب قبل ما نخش بقى ونتكلم عن ديب، ما تشرح لنا كده هو ايه الMMA ده؟ اولا كده الMMA هي اختصار ميكست مارشال ارتس، MMA. تمام، يعني ايه؟ يعني الفنون القتاليه المختلطه. ايه هي الفنون القتاليه المختلطه؟ خلونا نقول ان احنا نقدر نقسم الفنون القتاليه كلها اللي الناس بقى كلها تعرفها، اللي هي زي بوكسينج، كيك بوكسينج، جودو، كاراتيه، مصارعه. كل دي فنون قتاليه. تمام، صح. احنا نقدر نقسمهم لشقين كبار. رياضات سترايكنج او رياضات بيبقى فيها ضرب، زي ايه؟ زي البوكسينج، زي الكيك بوكسينج، زي الكاراتيه، زي التايكوندو. دي كلها رياضات انت بتضرب اللي قدامك. يعني سواء بتوجه له ضربه بايدك او برجلك او بركبتك، بس انت بتضربه ما بتمسكوش. تمام. وفي رياضات تانية اسمها جرابلينج. جرابلينج هي الكلمه يعني ملهاش ترجمه عربي صريحه، بس نقدر نقول اللي هي الرياضات اللي فيها مصارعه، اللي هي بيبقى فيها الخصمين بيمسكوا بعض. زي ايه؟ زي المصارعه، زي الجودو، زي الجوجيتسو. الجوجيتسو برضو رياضه شبه المصارعه، يعني تقدر تقول ان هي ميكس بسيط بين المصارعه، فيها حاجات من المصارعه وحاجات من الجودو. فهي دي رياضات الجرابلينج. تمام. طيب فكره الMMA دي اصلا ابتدت ازاي؟ ابتدت انه احنا هنخلي الناس هنشوف مين اجمد واحد. تمام، فهنجيب واحد بتاع مصارعه يلعب واحد بتاع بوكسينج. تمام، عشان نشوف مين الاجمد. خلاص. والموضوع بقى تطور من ساعتها. تطور ازاي؟ لقوا مثلا في الاول ده دي من امتى معلش؟ بص، يعني نقدر نقول ان هي ابتدت
في اواخر الثمانينات او اوائل التسعينات بره مصر طبعا. اوكي. اشهر منظمه يعني بتنظم بطولات الام ام اي اسمها يو اف سي. تمام. دي ابتدت تقريبا في سنه حاجه و90. مش فاكر كام بالظبط، بس تقريبا في التسعينات يعني. تمام. وهي ابتدت بان هي بطوله بين افراد مختلفه من رياضات مختلفه عشان يشوفوا زي اللي كانوا لقب بيسموه الأقوى. ساعتها الالتيميت فايتر او المقاتل الجبار او صح. الاوحد او ايا كان هيكون اسمه ايه يعني. التنين. التنين بالظبط. هو كده فعلا. واللي كسب اكشلي البطوله دي كان لعيب جوجيتسو. تمام. وكان يمكن من اخف الاوزان ساعتها في البطوله ديت، ومع ذلك كسب ناس اكبر منه في الحجم واقوى منه. كسبهم بان هو تكنيكه كان احسن. تمام. أوكي. ومن ساعتها ابتدى بقى الموضوع يتطور، انه خلاص احنا عرفنا ان الجوجيتسو ده حاجه خطر. فانا لو واحد بلعب سترايكنج حاجه زي البوكسنج او الكيك بوكسنج بتاع الجوجيتسو ممكن يغلبني، فانا هبتدي اتعلم جوجيتسو. بعد كده لا، احنا بقينا احنا الاثنين نعرف جوجيتسو، فلازم بقى مين اللي هيضرب حد تاني فوق، فلازم بتاع الجوجيتسو يتعلم سترايكنج. صح. تمام. ومن ساعتها بقى حصل التطور بتاع الرياضات القتاليه المختلطه. بقى لعيب الرياضات القتاليه المختلطه المتكامل لازم يكون بيعرف يعمل حاجات فيها سترايكنج او ضرب من بعيد ومسافه وكده، زي ما قلنا الملاكمه او الكيك بوكسنج او التايكوندو، وحاجات فيها اشتباك. تمام. زي الجوجيتسو والمصارعه والجودو. حلو. بس ده الام ام أيوة، بس ده يعني انت خدتنا الصراحه اجابه شافيه ووفيه. أيوة. حقيقي يعني. خلينا في رحله بالظبط، كده. خدنا الرحله فعلا. عبر كتاب الام ام اي. بمناسبه الرحله بقى، رحلتك انت بقى في الام ام اي. رحلتي في الام ام يعني بدات ازاي، بدات امتى؟ أوكي. وخلينا يعني وانت بتشرح لنا رحلتك عندي سؤال. اتفضل. لان هو لازم نتفق، هو مش اعتيادي ان انت تبقى راجل طبيب دكتور بعد طبعا العناء والمذاكره، واكيد راجل ذكي ما شاء الله وعندك قدر عالي من الذكاء ان انت تبقى في الاخر طبيب، وفي الاخر تقرر انت تسيب ده وتروح لرياضه مش اعتياديه برضو. ايه اللي لقيته في الام ام اي ما لقيتوش في الطب؟ حلو جدا. طيب خلينا نقول بس خلي بالك هو قال ام ام اي وغيرها، لا صح. فايه اللي يمكن لو تسمح لي يا قاضي يعني بعد طبعا. اذنك، ايه اللي لقاه في الالعاب القتاليه ما لقاهوش صح في الطب؟ صح. الموضوع ابتدى معايا بقصه كوميديه شويه. اوكي. في حد، في شخصيه كده كانت يعني بتعمل في كتب اسمها رجل المستحيل. طبعا. ما اعرفش لو عمركم قريته. ايوه طبعا. عارفه طبعا. ادهم صبري. ايوه ده تمام. طبعا. فانا كنت بحب جدا القصه دي وانا صغير. انا كنت بحب اقرا القصص دي كتير قوي وانا صغير. فرجل المستحيل ده كان بيلعب 50 رياضه قتاليه وبلاك بيلت فيهم كلهم. فانا بالنسبه لي ده كان انا كنت عاوز ابقى كده. تمام. ولا عاوز ابقى دكتور ولا مهندس، انا عاوز ابقى ادهم صبري. صح. تمام. فالموضوع ابتدى طب خلاص انا من وانا عندي 12 سنه هبتدي بقى واحده واحده. انا هبتدي اخش كونغ فو واخد فيه بقى بلاك بيلت واقفل اللعبه، وبعدين اخش على اللي بعديها واللي بعديها وهكذا. تمام. ابتديت كونغ فو وانا عندي 12 سنه. تمام. لعبت كونغ فو بس من وانا عندي 12 ل 17 سنه. اوكي. وكان ساعتها دي اول رياضه انا كان اختياري الكامل، الاختيار الكامل فيها ليا مش لاهلي. يعني اختيار أنا شخصي ده بالظبط بتاعك. بالظبط. يعني انا اهلي وانا صغير ودوني سباحه، ودوني كوره، ودوني العاب كتير، بس كانوا هم دايما هم اللي بيودوني التمرين، هم اللي بيجيبوني الكلام ده كله. الكونغ فو دي كانت اول رياضه انا اللي بروح التمرين لوحدي وانا اللي برجع، وانا اخترتها 100%. هل هم كانوا معترضين عليها؟ لا خالص أوكي. خالص لا. بس وقعدت فيها 5-6 سنين يعني. قعدت فيها لغايه لما كان عندي 17 سنه. من وانا عندي 17 سنه قررت ان انا محتاج اطور نفسي كمان شويه، فلعبت تايكوندو. اوكي. تمام. لعبت تايكوندو لغايه ما بقى عندي 18 او 19 سنه. قبل بلعب تايكوندو كنت دايما بطولات كونغ فو، مع ان انا كنت نوعا ما موهوب يعني، او كان الناس بتقول لي كده، كنت بخسر. لما لعبت تايكوندو وبقى عندي 20 سنه دي كانت اول بطوله كونغ فو دخلتها وكسبت. وساعتها كسبت بطوله القاهره وبطوله الجمهوريه، وكنت قوي قوي على الناس يعني، بوقع نوك اوتس كتير وكده. من ساعتها ابتدى في الوقت ده اعرف يعني ايه ام ام اي. تمام. او اسمع عن الرياضه دي بره مصر يعني، بس ما كانتش في مصر لسه مفعله. ابتديت أوكي. ايه بقى اقول لا انا هتمرن حاجات تانية، انا عاوز العب ام ام اي. تمام. كان هو ده هدفي ساعتها. وقلت انا هبتدي اتمرن حاجات تانية، واتمرنت فعلا جوجيتسو، اتمرنت ملاكمه، بقيت بتمرن حاجات كتير قوي. انا في الكونغ فو والتايكوندو الحمد لله بفضل ربنا كنت
كسبت بطولات جمهوريه، كنت في المنتخب، يعني انا كنت في منتخب الكونغ فو وبعدين منتخب التايكوندو. الكلام ده كمل وابتديت العب معاه حاجات تانية لغايه اما كان عندي 22 او 23 سنه. فانت ثانيه واحده هنا، فانت عملت اللي انت كنت بتحكي عليه من شويه، اللي هو لو واحد داخل الام ام اي هو اصلا بوكسر بيمرن رجليه كمان، بالزبط. فانت اوريدي داخل بتحاول تزود بالزبط. بالمهارات اللي عندك. بالظبط لغايه اما كان عندي 22 او 23 سنه، وكانت اخر سنه في الجامعه في الدراسه. في الدراسه بالظبط. لسبب ما، انا الصراحه مش عارف ايه السبب ده دلوقتي. يعني ساعات يعني بفكر فيه كتير، بس الباشن اللي عندي قل. ما بقاش عندي النار اللي هي كانت عندي زمان. ودي عرفتها منين؟ الالعاب القتاليه دايما فيها اصابات، تمام. انا زمان ما كانتش الاصابات بتفرق معايا خالص. اول ما حسيت ان الاصابات بتفرق معايا وبتقلني، انا مش عاوز اروح عشان ما اتخبطش والكلام ده، عرفت ان انا الموضوع بقى عليا شغلانه او حاجه انا بعملها غصب عني، حاجه تقيله. فقلت انا هبطل. وبطلت كل الرياضات القتاليه من وانا عندي 22 او 23 سنه. بالظبط. واتخرجت وقلت كمان، وساعتها كنت بفكر ايه، او كان عقلي بقى بيديني اكسكيوز ان انا هبطل. انا هتخرج من طب، انا ما ينفعش ابقى دكتور واروح مثلا العياده وانا متعور في وشي، وما يصحش، تمام. فخلاص بقى دي بلم الدور وشوف لك حاجه تانية، روح الجيم ولا اعمل اي حاجه. دي بقى عايز اسالك سؤال لو تسمح لي. يعني في الفتره دي انت كنت شايف نفسك فين؟ كنت شايف نفسك طبيب ولا راجل رياضي؟ يعني مفترق الطرق ده انت كنت شايفه ازاي لو ترجع بالزمن؟ في اللقطه اللي انا قلت ان انا هسيب فيها الرياضات القتاليه، كنت شايف نفسي طبيب. قبل كده يعني جروينج اب، انا كان حلمي طول عمري ان انا ابقى بروفيشنال اثليت. يعني ايه بروفيشنال اثليت؟ يعني بعمل الحاجه اللي انا قلت اول الحلقه رياضي ان انا محترف اللي انت بعملهاش، بتعملها صح، ان انا اجت بيد على ان انا بلعب الرياضه، فانا بتمرن بس. يعني انت تاخد فلوس عشان انت رياضي محترف، وده بشكل شغلك بالزبط. وده اكل عيشك بالزبط. ودي وظيفتك. بالظبط. اوكي. ده كان حلمي الصراحه. بس ما كانش يعني الظروف ساعتها زي ما قلت لك، ما كانش فيه. لو احنا بنتكلم بقى على التايكوندو وكونغ فو الكلام ده ما فيهوش فلوس خالص، تمام. والام ام اي في مصر ما كانش فيه يعني خريطه الناس تتحرك ازاي، لسه متاسس بالشكل بتاع النهارده. بالظبط. فخلاص انا هكمل بقى في طب وتمام. بعد سنه واحده من لما بطلت الام ام اي او الرياضات القتاليه عامه اللي انا كنت بتمرنها ساعتها، كونغ فو تايكوندو وكل حاجه، والبوكسنج والجوجيتسو وكل حاجه، ابتديت العب لعبه اسمها كروسفيت، تمام. ممكن ناس تعرفها او الناس ما تعرفهاش. هي لعبه باختصار بتنمي كل عناصر اللياقه البدنيه يعني، تمام. وقلت خلاص انا هي دي اللعبه اللي انا عاوز العبها، دي لعبه مناسبه وانا فت. طبعا انا قعدت العب سنين، يعني احنا بنتكلم ان انا من وانا عندي 12 لغايه 23 انا قعدت 11 سنه بلعب عشان اكمبيت. يعني انا مش بلعب رياضه اللي هو مش هاوي بالظبط. انا عاوز ادخل بطوله وابقى في المنتخب والكلام ده كله. فدخلت والحمد لله من وانا عندي 23 سنه قعدت العبها لغايه ما كان عندي 32 سنه، او من 23 او 24 لغايه 32 بلعب كروسفيت. وكانت علاقتي بالرياضات القتاليه كلها صفر، ما كنتش بتفرج عليها حتى خالص. يعني قطعت خلاص. انا يعني السكه دي خلاص بقى مش سكتي، انا هلعب كروسفيت. في الوقت ده اتخرجت طبعا من طب، وابتديت وحسيت ان انا الباشن بتاعي او الشغف بتاعي اكتر ناحيه الرياضه، تمام. وحسيت ان انا بما ان انا بحب كروسفيت وعاوز ادخل فيها مسابقات واكسب والكلام ده كله، فاكتر حاجه ممكن تكون مناسبه بالنسبه لي ان انا اشتغل مدرب، صح. تمام. دي انا هبقى بتمرن وكله في الجيم والدنيا ملمومه والكلام ده كله. ودي كانت الحاجه اللي بتاكسايت مي او بتخليني متحمس ان انا انزل واصحى اليوم اللي بعديها والكلام ده كله. عملت كده لمده 8 او 9 سنين الحمد لله. يعني اعتبر من احسن الناس اللي كانت في مصر في الوقت ده في كروسفيت يعني. بس عمري ما وصلت للليفل اللي انا كنت عاوزه. الليفل ده اللي هو ايه، اللي هو بطوله اسمها كروسفيت جيمز، اللي هي زي بطوله العالم كده يعني، تمام. دي اللي في امريكا، اللي هي في امريكا بالظبط، بتعمل مره في السنه. عمري ما كنت وصلت لها، وابتدى يجي لي اصابات وبتاع، وحاولت مره والتانيه وغيرت مدربين وغيرت طرق تمرين والكلام ده كله، ما حسيتش ان انا عاوز اوصل. برضو رجعنا لنفس القصة اللي أنا كنت حسيتها من 10 أو 12 سنة، إن أنا فقدت الشغف في كروسفيت، وبقت برضو تقيلة عليا، تمام. بس أنا طول عمري من وأنا عندي 12 سنة وأنا بلعب رياضة عشان أتنافس. طب أنا هعمل إيه؟ ودي كانت
لحظه في حياتي فارقه يعني، ان انا ولسه اللحظه دي يعني لما بفكر ان انا هبطل ام ام اي، طب انا هعمل ايه بعد ما ابطل ام ام اي؟ انا بحب اكمبيت، انا بحب اتنافس، بحب اتست نفسي واتحسن والكلام ده كله. قلت خلاص انا هجرب حاجه من اللي خليني انا كنت. اوقفك هنا دي، معلش بقى قاطع كلامك، كان اسف، بس فعلا دي من الحاجات المهمه قوي لاي رياضي، يعني طبعا. هو فعلا هو مش بيلعب عشان هوايه، هو بيلعب عشان يكمبيت، بيلعب عشان يديليفر، وفي الاخر يطلع على المنصه او ياخد ميداليه او ياخد كاس او ومهم ليك كمان يعني بالعكس انا عايزك تحكي لنا اكتر عن الفتره دي، لان مهم يبقى الرياضي واعي لنفسه ايه دوافعه، هو بيلعب ليه. انا بلعب، انت من الاول مقرر انا مش ما بلعبش عشان فلوس، من الاخر يعني بالظبط. انا بلعب عشان احقق شيء. بالظبط. فالنهارده وانت في المفترق الطرق ده عملت ايه؟ يعني وانت بقى خلاص بعد ما قطعنا ال 10 سنين 22 ل 32 كروسفيت، رحنا منه لحاجه تانية. بالظبط. كانت الحاجه التانية دي ساعتها ما كنتش عارف ايه هي. كان قدامي سكتين. تراثلون، دي حاجه جروينج جدا في مصر. التراثلون برضو اللي ما اعرفهاش، هي رياضه عباره عن جري وعوم وعجل، تمام، بتبقى سباقات مسافات طويله. بالظبط. كانت هي ده كان اختيار. والاختيار التاني ان انا هرجع اعمل الحاجه اللي انا اصلا كنت بعرف اعملها، اللي هي رياضات القتاليه. هحضر بقى كلاسز بتاعت بوكسينج او كيك بوكسينج او جوجيتسو، حاجات انا اوريدي عندي خلفيه عنها، وهدخلها بقى في الاطار بتاع الجروب سيشن، اللي هو ايه، انا هروح في وسط مجموعه. انا دايما لما كنت بلعب كروسفيت كنت بتمرن لوحدي. اوكي. فقلت خلاص انا يمكن لما ابتدي، وانا ما كنتش عاوز ابطل رياضه، انا الرياضه فعلا جزء مهم جدا من شخصيتي. فقلت خلاص انا هروح، يمكن الناس تشدني لما يبقى في مجموعه، اتصاحب على حد، الكلام ده كله. ورحت فعلا ابتديت احضر الكلاسز دي، وفي نفس الوقت ابتديت العب تراثلون، تمام. ودخلت بطوله بتاع تراثلون، ويعني اكشلي عملت كويس نوعا ما للفتره اللي انا كنت بتمرن فيها يعني. بس بقى جت هنا وقت بقى خلاص. التراثلون للاسف لعبه بتحتاج منك وقت كتير قوي، والام ام اي نفس الكلام، لان الام ام اي احنا زي ما اتفقنا هي فيها ديسيبلينز او حاجات كتيره محتاج تتعلمها، بوكسنج وكيك بوكسنج وجوجيتسو، الكلام ده كله. وده بياخد وقت ومجهود، مش حاجه بالظبط. سريعه. بالظبط. فجالي الاختيار، انا لازم اختار حاجه من الاثنين. وساعتها اخترت الام ام اي، وابتديت الام ام اي، ولعبت اول ماتش ليا بعد 6 شهور من بدايتي او من رجوعي ان انا اتمرن رياضات قتاليه يعني. 6 شهور ده دي فتره قصيره ولا دي فتره فتره كبيره؟ قصيره جدا. أوكي. قصيره جدا. واغلبيه الناس لما بتبتدي ام ام اي، الام ام اي متقسمه ماتشاتها هواه، دي الرولز بتاعتها اسهل شويه، والراوندز اقصر او الجولات اقصر وكده، ويبقى في وقيات اكتر عشان حمايه اللعيبه وكده، واحتراف. انا طبعا مبتدي وانا عندي 32 سنه، فانا ما كانش ينفع حتى العب ماتشات الهواه، تمام. انا لا مش ما كانش يعني، هو كان ينفع، بس انا ما كنتش عاوزه، انا ما فيش وقت اضيعه، انا لازم اخد، انا لو هعمل حاجه في الرياضه دي انا لازم اعملها دلوقتي. اوكي. تمام. فانا خلاص دخلت على احتراف على طول. فانا اول ماتش ليا انا ما لعبتش هواه خالص. يعني الطبيعي ان الناس بتلعب ماتشات هواه، في ناس بتلعب لغايه 20 و30 ماتش هواه قبل ما تبتدي احتراف. انا ما لعبتش ولا ماتش، ودخلت في الاحتراف على طول. ده اول ماتش تلعبه ام ام اي في حياتك؟ كان اول ماتش العبه ام ام اي في حياتي، كان في شهر 6 2021. انا معلش كانت قصتي في الام ام اي طويله شويه، بس انت سالتني سؤال انا برضو هجاوب عليه. ايه اللي ما لقيتهوش في الطب مش ووداني بقول لك مركز رياضات قتاليه؟ ده بعد كل الكلام ده كله راجع للسؤال. وانا فاكر السؤال وايه وساكت، ما شاء الله عليك يعني فيري سمارت. وايه اللي انا لقيته في الرياضات القتاليه وما لقيتوش في الطب؟ خليني اقول بص، انا ايه اكتر حاجه بحبها، او ايه الدافع بتاعي بالظبط. خلاص. الدافع بتاعي ده هو اللي هيخليني يعني يجرنا اللي لقيناه هنا وما لقيناهوش هنا. انا الدافع بتاعي دايما في اي حاجه انا بعملها ان انا ابقى احسن حد فيها، تمام. لو انا مش هبقى احسن حد فيها مش هعملها، مش هتخشها اصلا. مش هخشها. اه تمام. وده ممكن ما يكونش تفكير مايند سيت احسن حاجه، بس هي دي الدرايفنج مايند سيت بتاعتي، تمام. هي دي اللي بتسوقني او بتوديني للحته اللي انا عاوز اروح. لما طبعا سبت طب وانا صغير، لو ابتديت امرن، معنى كده، انا اسف لقطع كلامك، بس معنى كده انت كنت عايز تبقى نمره واحد في الطب لو كنت كملت طب؟ بالظبط. كنت هي دي الجمله اللي انا كنت لسه هقولها. آه. ان انا لما الناس قالوا لي طب ايه رايك طب ما تتمرن
كروسفيت وتشتغل دكتور، ايه المشكله؟ ما هو عادي يعني، في ناس كتير بتشتغل هتعرف تعمل الاثنين. في ناس تشتغل كتير يعني بتشتغل شغلانه وبتتمرن. تمام. فقلت لهم انا مش عاوز ابقى نص نص، انا يبقى كويس في دي يبقى كويس في دي. عشان ابقى كويس في الطب انا لازم ادي وقتي كله ومجهودي للطب. تمام. اصل انا عارف الدكاتره بيشتغلوا ازاي. الدكاتره بيبقى عندهم شفتات 24 ساعه و48 ساعه في المستشفى، ما بيشوفوش اهاليهم، بياكلوا اكل مش كويس، ما بيناموش اكل كويس. الكلام ده كله لو انا هعمله مش هعرف ابقى رياضي. هتأثر في الرياضه طبعا. بالظبط. والعكس صحيح، لو انا هلعب رياضه وهدوس على جسمي وهبقى مجهد ومحتاج اعمل ريكفري ومحتاج اكل كويس والكلام ده كله، هتاثر على ان انا مش هقدر اروح شيفت 24 ساعه، مش هفضل قاعد في عمليه 5-6 ساعات عشان اتعلم. ما انا مش قادر، ما انا برضو بني ادم. فعشان كده كان اختياري ساعتها، انا كنت حاسس اكتر ان انا شغفي ناحيه الرياضه، وعشان كده اخترت الرياضه. شغفك ولا ايمانك ان انت ممكن توصل تبقى احسن واحد فيها؟ انا عندي ايمان ان انا لو قررت ان انا بقى عاوز ابقى كويس في اي حاجه هبقى كويس فيها. ايا كانت ايه الحاجه يعني، لو انا حطيت فيها effort 100%. وده مش ايماني الشخصي قد ما هو، خلينا برضو عشان ما نقولش كلام شعارات يعني. خلاص. طبعا في فروق فرديه وجينات وتالنت ورزق واصابه بالظبط وكل حاجه. خلاص. بس لو انت you dedicated yourself to حاجه، حتى لو ما وصلتش فيها لاعلى حاجه، انت وصلت لاعلى حاجه بالنسبه لك. فخلاص يعني. زي ما انا عملت في كروسفيت، انا اعتقد ان انا وصلت اعلى حاجه بالنسبه لي. ممكن اكون ما بقتش احسن واحد في العالم، ما بقتش احسن واحد في افريقيا، بس انا اديت فيها كل حاجه. بس فانا كان عندي قناعه ان انا ممكن ابقى دكتور كويس لو انا عاوز ابقى دكتور كويس، وممكن ابقى رياضي كويس، بس انا بحب الرياضه اكتر من ده تفضيل شخصي يعني. وغير ان هو تفضيل شخصي برضو، انا لما يعني يمكن الموضوع ده بقى فيها شويه سياسه، بس انا لما اتخرجت من طب انا ما كنتش سعيد قوي بالمنظومه الصحيه في مصر. أوكي. بصراحه، ولا المنظومه الحكوميه ولا المنظومه الخاصه. تمام. فكان الاوبشن ان انا اسافر بره مصر. للاسف احنا شهادتنا مش معترف بيها، فكنت مضطر اعمل معادله. مش تعمل معادله دي انت تقريبا بتذاكر اللي انت اولموست خدته في طب كله تاني. تمام. على حسب طبعا نوع المعادله، بس بتذاكر جزء كبير منه. انا الصراحه وقتها حسيت ان انا خلاص انا مش قادر اذاكر. انا بقالي 6 سنين ونص بذاكر، انا مش قادر. وده يمكن كان كسل مني او تقصير او ايا كان، بس في نفس الوقت جالي فرصه ان انا ابقى مدرب وان انا اعمل الحاجه اللي انا بحبها، وانا عندي قناعه تامه ان ربنا دايما بيختار لي الحاجه الاحسن. فانا مشيت في القصه دي. ونعم بالله. حلو قوي. بس وانت بتتكلم كده دي لو انا هبعد شويه بقى عن الطب واخش ناحيه الالعاب القتاليه او ديب الرياضي المحترف، صراعات اي شغلانه في حاجات تشابه ما بين صراعات الشغلانه وصراعات الرياضي. صح. بس انت بتلعب حاجه هاي انتنستي او الانتنستي شده عاليه. يعني فيها مشاعر متفجره وضرب وشلاليت ورزع وحاجات كده. طبعا. فانت ازاي بتمانج ده؟ يعني عايز اخش بقى زي ما قلت كده في المقدمه، انا عايز اخش جوه دماغ الراجل المقاتل ده. ازاي بمانج المشاعر العاليه في الرياضه او في الرياضات القتاليه عامه، في خصوصا في الرياضات القتاليه. تمام. طيب خلينا يعني نقسم الموضوع ده كذا مرحله. في مراحل في التمرين، وفي مراحل في المسابقه او في الماتش او في الكلام ده كله. في التمرين انا دايما بفكر انه التمرين هو فرصه ليا ان انا ابقى احسن. تمام. طول ما انا بتحسن، طول ما انا احسن من امبارح، مش بخلي المشاعر اللحظيه اللي في التمرين تاثر عليا قوي. بمعنى ايه؟ يعني انا في التمرين ممكن العب مع حد بنلعب يعني زي فايت، بس طبعا بشده اقل من المسابقات وكده، واخسر. تمام. ساعتها هي بالنسبه لي فرصه، انا خسرت ليه؟ انا عملت ايه؟ انا ازاي هطور من الموضوع ده؟ الكلام ده كله. ده جزء من المشاعر. جزء تاني ان انا ابقى متحمس ان انا اروح التمرين وان انا اتعلم والكلام ده كله. زي ما قلت لك، انا لو عندي دافع في حياتي كلها ان انا ابقى كويس في الحاجه اللي انا بعملها، فانا بالنسبه لي الحمد لله عمري ما كان عندي مشكله اللي انا ازق نفسي اروح التمرين. الحمد لله يعني، لان انا دايما انا اولا طول ما انا بتعلم حاجه، ودي حاجه
يمكن برضو مميزه شويه في الام ام اي بعيده عن رياضات تانية. الام ام اي فيها حاجات كتيره قوي ممكن تتعلمها. الجوجيتسو ده لوحده مثلا في مثلا مئات ممكن الاف الحركات. تمام. أوكي. فبحر كبير بقى من فده حاجه واحده بس، ده فانت الجوجيتسو. رابط معلش الاتشيفمنت اللي هو اصلا الحاجه اللي بتسوقك الإنجاز. ناحيه الرياضه الانجاز، ان انت بتنجز بالتعلم، تتعلم حركه جديده، بالظبط. تكنيك جديد. بالظبط. فانا دايما بتعلم، مفيش اي حد في العالم 100% في كل حاجه. فانت دايما عندك روم اوف امبروفمنت فور امبروفمنت، يعني فرصه ان انت تحسن نفسك. فدايما انت بتروح لا انا هشتغل على دي النهارده، انا عملتش دي امبارح كويس فانا هعملها النهارده. فكل الحاجات دي انا شايف ان هي دايما بتديني اللي هو شعور الموتيفيشن، او ان انا ابقى متحمس او الكلام ده كله. ولما الموضوع ده بيحصل ده بيديني بقى الشعور بالرضا او الساتسفاكشن، ان انا عرفت اعمل دي، انا ما كنتش بعرف اعملها امبارح، النهارده بقيت بعرف اعملها. بس فدي ده في خلال التمرين. بالظبط، ده خلال التمرين. بالنسبه بقى لاداره المشاعر دي، زي ما كان شريف بيسال، جوه الكورت، جوه الماتش، جوه الحلبة بالظبط. انت خايف تساله؟ اساله. انت ما بتخافش؟ انا ما بخافش من الاذى الجسدي، يعني ما بخافش من الاذى الجسدي. يعني ما بخافش ان انا اتكسر او ان انا اتعور او ان انا حتى اجت نوك داون، ان انا يعني يغمى عليك يعني. بالظبط. ليه ما بخافش من الحاجات دي؟ لاني تقريبا عديت بيها كلها. انا مناخيري اتكسرت قبل كده في فايت، وقعت نوك اوت، عندي اصابات في مفاصلي، جالي اصابات طول حياتي، اتكسرت قبل كده. فانا كل الحاجات دي عديت، اتضربت في وشي، اتضربت في جسمي، اتضربت من ناس قويه، اتضربت من ناس ضعيفه. فانا كل الحاجات ديت عدت عليا وعشت. كوني بخاف من الضرب لا، واخاف على وشي لا، ما بخافش. مش هسيب وشي يعني اتضرب، بس قصدي ان انا اتضربت وشفت ده، انا لما اتضربت ما حصليش، ما متش. تمام. فبالتالي الاذى الجسدي مش بخاف منه. بخاف ايه اكتر؟ الصراحه بخاف من الاذى النفسي، من اذى الخساره. ايه اذى الخساره بالنسبه لي؟ اذى الخساره اولا ان انا افيل، او ان انا اخذل ناس. تمام. ناس مدربيني، اهلي، صحابي، الكلام ده. والصراحه والاهم من ان انا اخذل نفسي، ان انا اخذل نفسي. بتضايق دايما، بخاف دايما ان انا اطلع وانا مش عامل اللي عليا، وابقى خسرت علشان انا كان عندي نقص في حاجه معينه، سواء الحاجه دي كانت تحضير فيزيكال او تحضير منتل. بس ده هل ده في كل خساره، ولا بس لما بتحس ان انت ما جبتش اخر؟ لا معلش، ايه اللي في كل خساره؟ يعني هل انت فايتر بتتعامل مع الخساره بشكل عام، يعني ما تعرفش تتعامل معاها بشكل ايجابي، ولا بس الخساره اللي انت بتحس ان انت قصرت فيه؟ لا بص، انا الخساره بالنسبه لي انا دايما بفكر ان هي عادي، جزء من ان انت رياضي يعني. تمام. انا مشكلتي الوحيده مع الخساره، انا برضو ما بتضايقش من الخساره على فكره، انا بتضايق من لما ببقى مش عارف انا خسرت ليه. هي دي اكتر حاجه بتضايقني، ان انا هيبقى عندي ميسنج لينك. انا لو انا عارف ان انا خسرت عشان انا ما اتمرنتش على دي، فانا خلاص مش مشكله، انا بعد ما اخلص الفايت هروح اتمرن عليها. تمام. اكتر حاجه انا بخاف منها ان انا يبقى عندي حاجه انا I didn't perform زي اللي في دماغي، ما عملتش الاداء اللي انا كنت متوقع ان انا اديه. والمشكله بقى الاكبر لو انا مش عارف ايه السبب. تمام. بس فهي دي الصراحه الحاجه اللي انا بتضايق منها. انا ما بحبش اخسر، فبخاف من ان انا اخسر. انما خوف من فايت او خوف من منافس، الحمد لله يعني خلاص، يعني عديت المرحله دي. هايل دي. بس مع كل ده يعني وبحترم صراحتك في اللي انت بتقول لنا انا بخاف من ايه وما بخافش من ايه. بس في حته الهزيمه كلنا بننكسر، صح. وانت اكيد بتنكسر، انت قلت نفسيا ممكن او الخذلان او ده كله. انت بقى كراجل رياضي محترف، ازاي الدعم اللي حواليك بيساعدك، او انت ازاي بتدعم نفسك اصلا؟ تمام. ده سؤال حلو قوي.
ويمكن اتكلمت معاك فيها شريف، ممكن الناس ما تبقاش عارفه، بس هو شريف انا يعني احنا بينا بروفيشنال ريليشن شيب. هو شريف منتال كوتش. ده شرف بتاعي ليا، يعني. شرف ليا ليا يا شريف. حبيبي، ربنا يعزك. وانت الصراحه اللي علمتني القصه دي، ان لازم كل رياضي يبقى ليه سبورت سيستم او نظام دعم. بما ان انا عندي سبورت سيستم او ناس بتدعمني او ناس بتساعدني، انا مش هتكسف ان انا اطلب منهم الدعم ده. صح. لان هم موجودين في حياتي عشان كذا، تمام، وهم بيعملوا الموضوع ده وهم حابينه. يعني دونت هولد باك، او ما تخليكش ماسك نفسك ان انت ما تطلبش الحاجه وانت محتاجها. ودي حاجه اعتقد ان هي ممكن تكون بتقابل رياضيين كتير، ان هم ممكن يبقى عندهم ايجو او كبر من هو يطلب المساعده. لا انا جامد قوي، انا بطل، انا مش هطلب مساعده من حد. والصراحه لا انا طبعا طبعا دايما عندي يعني سبورت سيستم، منهم شريف، منهم مراتي. انا مراتي يعني نهال بحبها جدا. ربنا يخليكم لبعض. ربنا يخليك ويبارك فيك يا لان رب. هي بجد هي supporting me all the way. الحمد لله. في اي حاجه انت هتعمل كده، يلا يلا كلنا نعمل كده. مش عاوز تعمل كده، يلا كلنا مش هنعمل كده. بتسبورت مي يعني فيزيكلي، ان هي بتعمل لي حاجات، بتساعدني، بتعمل لي اكل معين، الكلام ده. بتسبورت مي دايما ايموشنلي. انت محتاج ايه دلوقتي؟ محتاج تايم الون؟ طب محتاج نتكلم؟ طب الكلام ده كله الصراحه جزء كبير جدا. مدربيني، انا عندي الحمد لله كذا مدرب يعني. يمكن اكتر حد بتكلم معاه او قريب مني فيهم عمرو ماهر. هو اكتر واحد شويه دماغنا قريبه من بعض، وهو كان بيفايت لفتره قريبه، فدايما برضو هو بيديني يعني الاحاسيس اللي هو كان بيحس بيها، ازاي يديل وذ. هو برضو عنده خبره اكتر مني في القصه دي. فالصراحه الاشخاص دول مهمين جدا في حياتي. اهلي، امي، اخواتي، الكلام ده كله. صحابي في التمرين، ان انا فضفض لهم، احكي لهم على حاجه مضايقاني، الكلام ده كله بيفرق جدا. وبيفرق لما برضو انت يكون في ناس شايف يعني في اوقات معينه برضو. ودي حاجه بتعدي على الرياضي، ان هو بيبقى شايف نفسه وحش قوي. فتفرق لما تتكلم مع ناس شايفاك بنظرات غير نظراتك، تمام، شايفاك بنظره تانية، نظرة حيادية يمكن كمان أكتر. بالظبط انت ممكن تبقى قاسي اوقات على نفسك. بالظبط قاسي جدا على نفسك. بتفرق جدا لما تقعد مع ناس هي مش داخله في الموضوع بعواطفها، فبتبتدي تديك رأي يعني اوبجكتيف، صح. موضوعي. بالظبط. ربنا يبارك لك يا ديب، لان فعلا الكبر بحس هو من الحاجات اللي احنا لو تجاهلناها. والله كنت لسه هعترف لساني ان هو في اخر دقيقتين كده انت حاسس بتواضع خطير ما شاء الله وشفافيه يعني. ربنا يبارك لك فعلا. لا الكبر انا اسف سوري يعني انا اسف مع احترامي قد كده لسه من امبارح فاهم. صح. ما خدش اي حاجه وعايش في دور بطل الابطال. ودي على فكره اسف لا كلامك دي بتبقى يعني سيت اب فور فيلير. يعني هو بيظبط نفسه ان هو يفشل. ده اول خطوات الفشل اللي انت بتعيش الايجو اللي انت على فكره ده مليون في انت المية. قدامك كتير قوي مليون في المية قوي، وهتقع وهتاخد في وشك وهتتمرمط. فانت متفشخر على ايه؟ صح. لا ودايما كنت بقول يا شريف ان انا بحس الكبر من الحاجات اللي احنا لو تجاهلناها هو بيتضخم، هو بيتوحش. اللحظه اللي انت بتطلب فيها المساعده من حد الكبر بيختفي. يعني اللي هو يا جماعه انا مش في احسن حالاتي، انا محتاجكم جنبي. بالظبط. بتحس ان انت بقيت جراوندد كده، بقيت اللي هو ايه، في سكينه، في هدوء، خلاص اللي هو نهدى شويه. احنا معانا لعبه كده صغيره عايزين نلعبها مع حضرتك. يلا بينا. اللعبه دي هيشرحها لك دلوقتي بمناسبه الخساره والايموشنز. الخساره والايموشنز بشكل عام يعني. أيوه. انت معاك دلوقتي مجموعه كروت، اتفضل. كل كارت في وشه فيه شعور ما. هتسحب 3 كروت كل واحد لوحده. لا بس وزعهم بقى، انت واخدهم على يعني الوش. فنط فنطهم على الترابيزه كده او يا باشا. براحتك يعني. انت خلاص ده رزقك، ده اول واحد رزقك، بس الاثنين الجايين بقى خلاص. ايوه خدهم كده من النص. اهو حلو كده يا جماعه. ايوه هتقول لنا الشعور ده، هتوريه الكاميرا وتقول لنا الشعور ده انت بيفكرك بايه وحسيت بيه امتى، او ماشي. تجربتك معاك كانت عامله ازاي. ماشي. كده استمتاع. باين في الكاميرا. باين باين. باين ان شاء الله. استمتاع. احكي لنا موقف يا ديب، اكتر موقف تفتكره في حياتك المهنيه الرياضيه انت كنت مستمتع بيه.
خليني اقول مش موقف واحد بس أوكي. مواقف كتير. اوكي. لما يعني دي حالة ممكن تكون معرفش برضه هنترجمها زي بالعربي، الفلو ستيت. أوكي. لما بتحس ان اليوم ده أنت- يومي. بالظبط بالظبط. يعني الحالة دي انا ما حسيتهاش مرة واحدة، حسيتها في حياتي، في التمرين، في مسابقات. والحالة دي انت بتبقى زي ما انت قلت اليوم ده يومي. انا كل حاجة انا عاوز اعملها بتيجي معايا بسهولة، مش بجز عشان اعمل الحاجة، مش بفرصة، مش بغصب نفسي ان انا صح. اعملها. لا، انت اكنك بتسيب جسمك يتحرك بشكل تلقائي جدا. بالظبط بيك بالظبط. بيرفورمانس. والصراحة دي حاجة يعني لا ايه ده انا كنت مبسوط قوي. يا رب نعيدها تاني يعني. صح. بس ده الاستمتاع صح. بالنسبة لي. هايل. نسحب كارت كمان. نسحب كارت كمان. يسحب يا باشا كده كمان. غرور. صعبه دي. ماشي. غرور. خلينا نقول انه ده احساس او شعور. انت زي ما انت قلت، انت لو انت اتغريت او عندك ايجو، انت you're setting up yourself for failure. انت بتجهز نفسك ان انت تفشل. فخلينا نقول ان الغرور حاجة مش هطلع ملاك واقول ان انا عمري ما حسيت بنفسي والكلام ده كله، بس بحاول على قد ما اقدر بعد اي نجاح يعني او فوز او ميداليه او الكلام ده كله، بحاول دايما افكر في انه ممكن نحسن ايه وايه اللي جاي. خلاص انا كسبت ميداليه في بطوله الجمهوريه، يبقى الخطوه الجايه ان انا عملت الحاجات الوحشه دي 1 2 3، فانا محتاج اصلحها عشان لما ادخل بقى بطوله دوليه، بطوله عرب، بطوله افريقيا، بطوله عالم، لا انا محتاج اشتغل محتاج على تعمل 1 2 3. 1 2 3. فدايما بشوف ان الفوز او ان الناس محتفله بيك او الكلام ده كله هي ستيب. فانت انا لسه ما قفلتش اللعبه. وبرضو عشان ما بقاش كداب، انا لسه بعيد عن الجولز بتاعتي. يعني انا الجولز بتاعتي ان انا مثلا ابقى بطل عالم في اللعبه اللي انا فيها. فانا ما وصلتش للجول ده، فانا هتغر على ايه؟ اوكي. انا دايما بفكر فيها كده، انا ما عملتش حاجه، يعني أنا ما وصلتش للهدف بتاعي. هل لو وصلت للهدف بتاعي ممكن مشاعري تتغير وساعتها يبقى الايجو عالي قوي وراكبني؟ الصراحه برضو ما اعرفش. يعني انت ممكن لما تتعرض لظروف التعامل بتاعك يختلف معاها، بس انا بفكر فيها دايما انه بما ان انا ما عملتش اي حاجه او ما عملتش اللي انا عاوزه، فما فيش اي داعي ان انا اتغر يعني. صح. بس انا جاي لك من المستقبل اقول لك هيبقى في صراع داخلي جامد. يعني اتمنى ان انا اضواء أوصل له. الشهره والفلوس. احنا كبني ادمين احنا ضعفاء طبعا. فساعات بنضعف قدام الشهره والفلوس والباور بتاع الرانك او الرتبه اللي انا باخدها. فبيبقى صراع داخلي، وهنبقى نتكلم فيه انا وانت لوحدينا بعدين ان شاء الله. بس هنوصل ان شاء الله على خير. هتدخل لنا كارت ثالث. اخد الكارت التالت. فحاجه من على وش القفص بقى كده. على وش القفص يعني دي ولا دي؟ براحتك. انهي عاجباك اكتر؟ براحتك. انا قلت تحس انت هناخد واحدة بتنقي من تحت في شويه. الفاكهه. قلق. ايوه القلق. حلو قوي. خلينا نقول ان ده شعور كومن جدا. اوكي. قول لنا موقف بقى دي بقى. قول لنا موقف كنت قلقان فيه بقى. اقول لك موقف كنت قلقان فيه قوي. الام ام اي فيه حاجه اسمها ويت كات، ودي مرحله انت بتبتدي تقلل فيها الميه من جسمك، فبتبتدي وزنك يقل بما ان احنا 70% ميه يعني. تمام. فالويت كات دي ممكن تخلي واحد الطبيعي بتاعه ان هو مثلا 93 94 كيلو ينزل لغايه 84 او 82 كيلو. تمام. وهو ده فعلا اللي انا عملته في اخر ماتش. يعني انا وزني الطبيعي وانا عادي جدا وانا بتمرن، مش عامل دايت جامد، اللي هو باكل اكل عادي، بيبقى اراوند 93 94. ولما بعمل ويت كات بنزل لغايه 84. تمام. ده الويت كاتيجوري او الوزن اللي انا دايما بلعب فيه، اللي هو 84 بالظبط بنافس فيه. بس الماتش ده كان تحت 82، كان ماتش اقل شويه ب 2 كيلو من الوزن الطبيعي اللي بالنسبه لي. للاسف غلطت غلطه. الماتش ده كان في ابو ظبي، فما كنتش في بيتي، ما كانتش الظروف اللي انا متعود عليها الكلام ده كله. بس كنت واخد ميزاني معايا، واخد حاجتي اللي انا يعني المفروض ان انا اتعامل بيها واعرف الدنيا ماشيه ازاي. للاسف الميزان اللي انا واخده كان بايظ. اوبا. بالظبط.
فالطبيعي ان احنا لو الميزان يوم الخميس، احنا مرحله الويت كات الاخيره اللي هي انت بتبتدي بقى تنزل فيها الميه، بان انت بتخش ساونا او بتلبس حاجه تقيله وبتعرق، او بتقعد في البانيو، وبعدين يعني في طرق كتير بتخليك تعرق لدرجه ان انت تقدر تنزل الوزن ده. المرحله الاخيره دي بتكون غالبا ليله الميزان، يعني لو انا هوزن يوم الخميس الصبح، فالكلام ده بيبقى يوم الاربع بالليل او حتى يوم الخميس الفجر، يعني ممكن اصحى مثلا لو قبل بتحاول الميزان. تنزل اقصى حاجه بقى. بالظبط قبل الميزان مثلا بثلاث اربع ساعات، وابتدي اجو ثرو اخر مرحله من الويت كات. تمام. الميزان كان بايظ. الميزان كان بايظ بالظبط. انا كنت يوم احنا كنا نوزن الخميس، وانا يوم الاربع بالليل طالع على الميزان، دخلت ساونا وستيم وكده، وطلعت على الميزان 82 و700 جرام. فده بالنسبه لي كويس. انا خلاص لو نمت وصحيت هصحى بكره 82. اوكي. تمام. فانا خلاص ما فيش مشكله، مطمن يعني. انا مطمن بالظبط. فبس قلت ايه، يمكن ما خسش ال 700 جرام كلهم وانا نايم، يمكن مثلا يعني ما يبقوش 700 جرام، يبقوا مثلا 400 500، ممكن يبقى عندي مثلا 200 300 جرام الصبح. فهصحى بدري ساعه، الميزان كان الساعه 8، انا هصحى بدري ساعه عشان لو عندي ال 200 جرام الزياده دول اعرف انزلهم بالظبط. صحيت الساعة 7 فعلا ونزلت. قلت هاخد كده قهوة صغيرة، وبعدين اوزن، وبعدين اشوف يعني هتحرك ازاي او كده، او هعمل ايه يعني. بالصدفة البحتة قابلت واحد صديقنا يعني، فقال لي ديب لو عاوز تقيس في الميزان بتاع البطولة، الميزان بتاع البطولة في الأوضة الفلانية. حلو. تمام. انا طالع اقيس، خلاص انا وزن كام اليوم اللي قبليها 82 700. فانا قلت لما هطلع مثلا 82 200 300 400، ممكن اطلع 82 كمان. صح. خلاص 83 و900. ايه خلاص. والميزان فاضل له. ومن هنا القلق. طبعا. عارف، حاسس الموسيقى التصويريه هتنزل دلوقتي اهي. لا ده لسه، يا ريت. ده لسه اوكي. لسه. ف 83 900. معلش اتفضل. قلت لنفسك ايه في اللحظه دي؟ يعني انت واقف كده بالظبط. شفت الثلاثه هنا بقى السيلف توك بقى اخبار، انت قلت مين بقى كان بيتكلم جوه دماغك وبيقولوا ايه؟ لغايه دلوقتي ما ابتديتش ابانيك. اوكي. ما ابتديتش ابانيك خلاص، مفيش مشكله. 83 900 عادي. انا لسه أوكي. الميزان هيقفل الساعه 10، والساعه دلوقتي 7 وربع، انا عندي اولموست 3 ساعات عادي، ممكن اجيب فيهم ال 82 900 دول. أوكي. بس انا خلاص انا ديبليتد. انت في الويت كات ده انت بتقطع كاربس، بتقطع ملح، اخر يوم بتقطع ميه، فانت مفيش اي حاجه في طاقه جسمك. كمان لا مفيش. انت هيكل عظمي، انت ماشي زومبي. تمام. فانا مش قادر، بس خلاص مش مشكله، انا هلبس كل الهدوم والساونا سوت وبتاع عشان تعرف. وعشان اعرق وهخش الساونا. بس انا مش قادر اعمل اي اكتيفيتي. يعني الطبيعي ان انا ممكن عشان انزل الوزن ده اطلع على العجله مثلا شويه وانا لابس لبس تقيل والكلام ده كله، بس خلاص انا مش قادر. بس انا هروح الساونا. للاسف الساونا اللي في الاوتيل كانت بايظه اليوم اللي قبليها، فاحنا رحنا ساونا في مكان تاني. قلت خلاص بس انا ان شاء الله هروح دلوقتي الاقي الساونا شغاله. بس فانا 82 900 رحت مقفز لابس كل حاجه عندي. انا هروح اقعد في الساونا لغايه اما اجيب وزني. خلاص ما هو مفيش حل. انا قاعد خلاص مفيش الثلاث حل. ساعات دول انت قاعد. مفيش. انت تقول 83 ولا 82 900؟ انا 83 900 فاضل لي كيلو 900 جرام. تمام. بس فكيلو 900 جرام رايح على الساونا بايظه. هنا بقى ابتديت ابانيك. دي خلاص. تاني واحده تروحها ومش شغال. لا دي ما كانتش تاني واحده، التانيه كانت بعيده عن الاوتيل. بعيدة. كانت بعيده عن الاوتيل. تمام. طيب خلاص هعمل ايه؟ ما هو يعني انا برضو انا دلوقتي في موقف انا لازم اتصرف. تمام. رحت نفس اللبس اللي انا لابسه، انا هطلع اعمل كارديو. ما فيش اي حاجه دلوقتي هتخسسني غير ان انا اعمل كارديو، لانه ما فيش ولا ساونا ولا ستيم ولا اي حاجه، ما فيش اي حاجه تحررني يعني. خلاص هدخل اعمل كارديو. طلعت اعمل كارديو. انا بالنسبه لي الكارديو الماشينز يعني من اسهل لاصعب كده. اسهل حاجه بالنسبه لي العجله، دي اسهل حاجه خالص. قعدت على العجله، يعني الاول عملت الحاجات الاصعب شويه، وبعدين اخر حاجه قعدت على العجله. وانا قاعد على العجله انا مش قادر ابدل. ساعتها بقى خلاص انا القلق كده واصل اخر جايب اخر. انا عارف ان انا مش هعرف اجيب ميزاني. انا ما عنديش وسيله اجيب بيها ميزاني. ودلوقتي الساعه مثلا 8 وتلت، فالميزان هيقفل كمان ساعه ساعتين الا تلت، وانا مش قادر. فرحت مكلم المدرب بتاعي، بص انا مش هعرف اجيب الميزان بتاعي، خلاص اتصرف. الصراحه هو نزل لي
اللي حصل بقى بعد كده هو حاجه يعني انا ممكن احكيها، هي بره القلق، أوكي. بس انا ممكن احكيها لان هي فيها جزء منتل عالي جدا، فحابين نحكيها آه، ولا طبعاً، هنطول؟ طبعاً. يا ريت انا كمان طبعاً. عايز اعقب عليه، بس لا يا ريت، انا ماشي. مستمتع يعني. فانا خلصت، انا كلمته قلت له بص، هو كان اليوم اللي قبليها احنا كنا في ابو ظبي فالجو حر جدا، فهو اليوم اللي قبليها واحنا راجعين من الساونا، وانا عندي 700 جرام تمام، فقال لي بص يعني اوحش حاجه احنا هنقعد في الشمس دي شويه نعمل تمرينه خفيفه هتجيب ال 200 300، ما هو على اساس بقى انا فاضل لي 200 300 جرام فولا حاجه يعني. فانا بكلمه الصبح الساعه 8 وتلت كده، فاقول له بص، هو اسمه صياد، قلت له بص يا صياد، انا مش هعمل اي حاجه من اللي انت هتقولها، انا مش قادر اقعد على العجله. خلاص، فعشان بس نبقى متفقين، فشوف لك صرفه تانية، انا مش قادر اتحرك. حلو، انت خلصت بقى الكارديو والعجل والقصه، انا مش وخلاص قادر، خلصنا. لا انا مش قادر، انا بقول له انا قاعد على العجله ومش قادر ابدل، اللي هي اسهل حاجه، العجله دي اسهل حاجه في الكارديو، حلو. اللي هو انا ممكن اعملها اليوم اللي قبليها 3 ساعات ورا بعض عادي. أوكي. بس انا خلاص انا مش فاضل فيا نص، مستنزف خلاص، مفيش طاقه خلاص. زيرو. قال لي طب تعالى ما تقلقش وبتاع، وراح نازل لي خلاص وطلعني بقى في الشمس تمام، انا لابس بقى قد كده وبتاع، انا مش قادر، قال لي تعالى بس ومش عارف ايه واسمع كلامي. كم مره لا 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 لا, لا خلاص. انا يعني انا عاوز اقول لك ان انا من كتر ما كنت تعبان، انا طلعت من على العجله، طلعت قعدت بره في الشمس، نمت على الارض، قلت يمكن اعرق وانا قاعد في الشمس، حسيت ان انا هاخد ضربه شمس، دخلت تاني يعني دخلت عشان أيوة اخد طبعاً، ضربه شمس، فاهم؟ من كتر ما انا تعبان مش قادر اعمل العجله، قلت انا هنام في الشمس. الحل كان فين بقى؟ الحل كان الصراحه، والجزء ده بين لي قد ايه ان كل حاجه في الدماغ. اللي انا هقوله دلوقتي، قعدنا 35 او 40 دقيقه بجد، هو كل شويه طب عدى كمان، طب لفه كمان، طب طب كومبو كمان، طب ما اعرفش ايه، وانا بجري انا كنتش قادر اجري، انا بجري فعلا سرعه المشي بتاعتي اسرع من الجري وانا بجري. وحتى انا كلمت شريف سالته عليها بعد لما خلصنا، يعني انا بعت له وانا بجري في الاخر بقول والله ما هخسر، هو ده اللي كان بيخليني اجري، ده الموت، الكلمه اللي انت عملت لها لنفسك. والله ما هخسر. وساعتها سالت شريف انهي اقوى، والله ما هخسر او مش هخسر ولا هكسب، ساعتها شريف قال لي انه هكسب اقوى. تمام. وقلت لك ليه؟ وقلت لي ليه بالظبط، وقال لي ليه. بس ساعتها انا هم دول الكلمتين اللي انا كنت بقولهم، انا ما جيتش ابو ظبي عشان اخسر، انا سافرت وسبت مراتي انا عندي حيوانات في البيت وسبتهم، وسبت اصحابي والكلام ده كله، ما سبتش الكلام ده كله عشان اجي اخسر، انا هكمل اللفه دي، انا هكمل العده دي. وبس يعني انا الطبيعي ان انا ببقى زي قلت لك انا بوزن 84 كيلو، فانا كنت اليوم ده 84، انا كنت 83.9، فانا الطبيعي ان انا وانا بوزن 84 كيلو انا ما عنديش حاجه اعملها، فانا عمري ما كنت متخيل في حياتي ان انا هقدر اعمل اي اكتيفيتي وانا في الستيت ديت. خلصنا وانا بموت 35 او 40 دقيقه في الشمس بموت، وطلعت اوزن عندي 300 جرام. نزلت قد ايه بقى في الحبه دول؟ كيلو 600. 600. واو. بس لسه عندي 300 جرام. اوكي، بس كيلو أنا- 600 كتير برضه يا جماعه، طبعاً. كتير قوي يعني. انت انا بموت انا بموت، عملت ايه؟ بس هموت اكتر، ما هو هعمل ايه؟ اوكي. قدامك ساعه لبست نفس الهدوم اللي انا كنت نفذت لابسها، نفس التقفيزه نفس ونزلت التسفيز، تجري تاني. ونزلت اجري تاني. بس لغايه اما جبت الميزان، جبت اكشلي اخر تقفيزه دي نزلت فيها 700 جرام، ما شاء الله ما شاء بس. الله. 400 تحت ال 400 تحت ال 82. بس فدي الصراحه يعني يمكن انا الماتش ده انا اتعادلت فيه ما فزتش، فدي ما كانتش النتيجه اللي انا عاوزها، بس الموقفين دول هم بالنسبه لي من اكبر الوينز اللي انا عدوا عليا في الرياضه، ان انا عرفت قد ايه ان انت دماغك هي اللي بتمشيك، صح. مش جسمك جسم. بس فده بس. يعني هايل هايل وهايل يا ديب. وانا اتفرجت على الماتش وصراحه والله يا ديب بحلف يعني ربنا يعلم اللي انا هقوله ده مش بطبل لك ولا بسقف لك يعني، بس الالعاب دي انت عارف يبقى في شو مؤتمر صحفي قبل
وبعده بنفضل كده ايه نتنمر على بعض. صح. ده الكار بتاعكم. صح. يعني انا مش بالظبط. بزم بقول ده حاجه حلوه ولا وحشه. بالظبط. بس ده طبيعه بارت الموضوع، من جزء من الرياضه. جزء من المنظومه دي بالظبط. من الرياضه دي يعني. بالظبط. بس انت وقفتك قدام الخصم، وهو انا عارف عنه ان هو مستفز وان هو دايما بيحب يطلع الناس بره شعورها، وانا ما اتكلمتش معاك في دي. حصل. صح. انا ما اعرفش انت ازاي بامانه ثباتك الانفعالي كان حلو قوي كده، والهدوء ده انت كان ايه اللي بيدور في دماغك؟ بص الكلمة يعني خليني هقول الكلمة دي هناخدها من حتة ورا شوية. الثقة بالنفس. الثقة بتجيلك منين؟ انت الثقة ايه مصدر ثقة الرياضي؟ انا بالنسبة لي اللي انا مقتنع بيه ان مصدر ثقة الرياضي هو من نتائجه السابقة سواء في التمرين او في المسابقات. انت لو في حركة عملتها في التمرين 100 مرة هيبقى عندك ثقة ان انت تعملها في الماتش. لو عملتها ولا مرة مش هيبقى ثقة مش زي ما بتعمل اكيد ما عندكش ثقة. فانا الحمد لله انا كنت عارف ان انا واثق جدا ان انا هقدر اكسب الخصم بتاعي. تمام. وعارف جدا ان دي شخصيته. تمام. ودي مش شخصيتي. انا شخصيتي هاديه جدا. تمام. ده جزء من شخصيتي. انا مش من الشخصيه اللي بتتعصب بسرعه. فانا عارف ان هو هيعمل كده. انا عارف ان ده هيحصل. بالعكس انا كنت متوقع منه حاجات اوحش. انا كنت متوقع ان هو ممكن يزقني مثلا او يضربني او يعني في حاجات بتحصل. كنت مرن نفسك على ده؟ كنت متوقع. كنت متوقع. كان سيناريو بيجي في دماغي. شايف بالظبط. شايف ان هو ممكن يحصل وشايف انا بتعامل معاه ازاي. لان انا عارف ان انا شخصيتي لا انت قول الكلام اللي انت هتقوله وانا هعرف ارد عليك باي ذا واي واحرجك بالادب. خلاص. دي شخصيتي. هو ده ديب هادي جدا مش بينفعل منضبط متماسك. بالظبط. يعني ودي الشخصيه اللي انا بحاول يعني مش بحاول افيك شخصيه تانية في المؤتمرات الصحفيه او في الرياضه او الكلام ده كله. هي دي الكاريزما بتاعتك اللي انت مبسوط بيها. بالظبط. فهو الصراحه بالنسبه لي كان اللي بتعمله ده كله انا عارف ان انت هتعمله. اعمله. حلو. انت مبسوط انا اشوفك بكره. بس لا بس انت جبت له مرهم. والله مع بتاع الخياطه. حصل. والله جبت له مرهم. دي هو يعني الناس اللي مش سامعانا يا جماعه دكتور جيب جاب للخصم بتاعه في المؤتمر الصحفي ازازه مرهم اللي هو بيحطوه بعد ما يتخيطوا. قال له عشان لما تتخيط انا هبقى هو والله انا عاوز اقول لك ان انا مش حد بتاع تراش توكينج او ان انا بتكلم كتير او الكلام ده كله. بس لو انت استفزتني عارف الجمله اللي هو ايه يستفزوك ليخرجوا اسوأ. فاهم. فانت لو انت طلعت الشخصيه اللي جوه دي يعني البس. انا والله موضوع المرهم ده عارف جه ازاي. انا وانا بلم شنطتي بلمها عادي ما جاتش في دماغي لقيته قدامي وجا في دماغي الافيه قلت هاخده معايا وانا مسافر. انما انا ما كنتش مخطط له اللي هو قبليها انا بفكر هعمل ايه. انا وانا بلم حاجتي لقيته قدامي فقلت خلاص هاخده. رزقه بالظبط. بس مستمتعين يا ديب بجد معاك. كلام ما يتشبعش منه. بس قبل ما نقفل الحلقه حابين برضو من خلال خبرتك بقى من اول السنين 12 سنه وادهم صبري ولغايه ما عديت بمراحل كتير قوي، لو انت النهارده هتدي نصايح لحد ناشئين او لسه في مسيرته المهنيه في الالعاب القتاليه، يعني ايه اللي هيبقى في دماغك؟ هتقول له ايه؟ يخلي باله من ايه؟ ما يخليش باله من ايه؟ حلو قوي. هقول له اول حاجه دور كويس على حد كويس وامين تتمرن معاه. للاسف دي حاجه مش كومن قوي في او مش شائعه قوي في المجال الرياضي. يعني ان يبقى في حد امين وبيهتم باللعيب. يعني في ناس هو بالنسبه له للاسف هو شغلته فهو بيبقى بالنسبه له اللاعب ده او المتمرن هو محفظ فلوس. بالظبط. خلاص. فانا بشوف ان دي اهم حاجه. ان انت يبقى عندك مدرب امين قبل ما يبقى شاطر. ده بالنسبه لي ترتيبهم كده. لو واحد شاطر ومش امين هيضحي بيك. يعني هيعمل حاجات مش هتكون كويسه عشانك. فدي اول حاجه طبعا. وممكن ما تكونش دي دور لو حد صغير قوي. يعني ممكن ما تكونش دور اللاعب تكون دور الاهل. بس لو انت حد ابتديت كبير شويه 16 17 سنه فممكن تدور عليها. دي اول حاجه. تاني حاجه ما تستعجلش خالص على اي حاجه كتيره قوي انا بشوفها في الرياضات. الناس بتدخل بتشوف انا فلان
خلي ده برضو جزء من السوشيال ميديا مأثر قوي علينا فيه، مأثرة علينا فيه، ان انت بتشوف دايما الهايلايتس بتاعت الناس، بتشوف احسن حاجة عندهم، بتشوف نوك اوت، بتشوف احسن حركة سبمشن، بس انت ما شفتوش وهو بيفشل 100 مرة برافو عليك. وبيعمل حركات تانية يعني هنقول ان هي ايه اسهل منها بكتير عشان يوصل للمرحلة دي. وده بيخلي شباب كتير عاوزين ينطوا النطة دي. انا عاوزك تعلمني الحركة اللي بطل العالم بيعملها. طب ما هو بطل العالم ده عملها لما بقى بطل عالم. هو عايز اللقطه، مش عايز الطريق اللي خلاه بطل عالم. بالظبط. فدي حاجة برضو انا بشوف ناس كتير قوي بتستعجل فيها، ان هم يتعلموا حاجات معينه، ان هم حتى يكمبيتوا. لا انت ممكن يعني انا قلت جمله، قلت ان انا ما لعبتش هواه في الام ام اي بس عشان انا كبير، انا عشان عندي ابتديت وانا عندي 32 سنه. بس لو انا ابتديت وانا عندي 20 سنه، لا انا كنت العب 3 4 سنين هواه. انا مش مستعجل، تاخد خبره وتتعود على الرياضه. بالظبط. فما تستعجلش باختصار شديد. لو انت حد صغير ما تستعجلش. انت ممكن تدخل بطوله وتكسب، تمام، بس انت المفروض ما يبقاش هدفك ان انت تدخل بطوله وتكسب. انت المفروض يبقى هدفك ان انت يبقى عندك سكيلز معينه او مهارات معينه وخصائص، حاجات فيزيكال معينه، يعني قوه معينه، نفس، تحمل معين، الكلام ده كله. خلي دي اهدافك. لما توصل للاهداف ديت هتبقى لعيب كويس اوتوماتيكلي هتروح للحته دي. بالظبط. انما انت ممكن تدخل تبقى لعيب على الله حكايتك، تمام، وتدخل تلاعب لعيبه على الله حكايته اكتر منك وتكسبه وتبقى مبسوط وفاكر ان انت بطل. صح، انت مش بطل. تمام، انت كسبت عشان المنافس اسوأ بس. لما تطلع، وده للاسف ده بيحصل كتير قوي عندنا في الام ام اي في مصر. ان احنا عندنا في مصر الحمد لله الموضوع ابتدى يعني يتحسن في الفتره الاخيره، بس احنا عندنا في مصر احنا كنا عندنا تلاقي حد جوه مصر شبح، اول ما يسافر بره مصر يخسر، ياخد على وشه. احنا جت فتره كان بجد كان للاسف الريكوردز بتاعت المصريين بره مصر وحشه جدا. ليه؟ لان احنا كنا عايشين في بابل ان احنا جامدين واحنا مش جامدين. مستوى التنافسيه هنا مش عالي اصلا بالزبط. بالنسبه لبره، فلما بتطلع بره بتتصدم. تمام، بس فما تستعجلوش. اول حاجه شوف حد امين، ما تستعجلش. تالت حاجه حافظ على نفسك على قد ما تقدر. دي برضو حاجه اقولها لاي حد صغير. حاجه يعني خصوصا في الام ام اي. الام ام اي فيها دايما سبارينج ده اللي هو ان احنا بنلعب مع بعض اكنه ماتش بس بشده خفيفه يعني، تمام. ما تلعبوش سبارينج ان انتوا هتموتوا بعض. ما تجيبش اخرك في كل حاجه وانت صغير. هتجيب اخرك النهارده، طب بكره هتعمل ايه؟ ما انت جبت اخرك خلاص. صح. حافظ على نفسك وبص دايما لقدام. مش انا هعمل ايه السنه دي، بص انا هعمل ايه سبيشالي ان انت صغير، انا هعمل ايه كمان 5 سنين، انا ازاي هوصل للحته دي بعد 5-10 سنين. انما لو هتبص ازاي انا هوصل فين بعد سنه، هتلاقي نفسك ان انت بتستعجل. هتلاقي نفسك استعجالك ده بيدخلك في اصابات، في مشاكل، في ان انت بتبقى مقصر في حاجات تانية في حياتك وانت المفروض تبني لها الكلام ده كله. صح. ربنا يبارك لك، يعني قعده عظيمه بصراحه. الله يا ربنا يخليك. استفدت جدا وقعده حلوه ولا شريف؟ قعده جميله جدا. انا مستمتع. نورتنا دي بصراحه، نورتنا وشرفتنا. شكرا لكم يا جماعه، شكرا على الاستضافه. لا خالص، شكرا ليك انت، يعني نورتنا. واتمنى الناس تكون اتبسطت وطلعوا فعلا بادد فاليو او قيمه ان شاء الله اضافيه من اللي انت قلته.